رانا مازلنا مع البيجامات تاع 300. راح نزيد نعطي لكم les motifs اللي خرجوا جدد، يعني اللي ما شفناهمش. كاين des motifs بزاف كيما هكا. هذا motif زعما، هذو les motifs تاع 300. يجي هكا بالشرط، يعني اللي قدرنا نعتوهم واللي ما قدرناش نعتوهم donc نعتوكم كيفاه. هذه ثاني كيف كيف تاع ال bébé 300، بها بالشورت في ال coton، حاجة نظيفة في l'original. كاين ثاني les modèles اللي كيما هكا تاع ميكي، هذا حتى 8 سنين بها بالشورت، يعني ال tissu تاعها ما شاء الله. وهاو الشورت تاعها زيماه، ما قدرناش نعطيهم قبيل في المحل، شوي الغاشي في المحل. الشورت تاعها نظيف 300، 35 و 300. خرجوا منها des couleurs بزاف، هاهم les couleurs تاعها. Des couleurs. يعني les modèles راهم بزاف خاصة تاع الزرافة من عامين حتى هذا من nouveau-né 8 سنين. ها يجي معاها ال short tissu في المليح، اغسل والبس، حاجة qualité والسومة يعني راهي ارض 35، حاجة original. هذا في motif خلاف هاكا يجي امريكان بالشورت. تاع البنات كاين فيهم 8 سنين، normalement كاين كعبات يلبسوا شوية كبار، كاين هذا ثاني motif خلاف. هنا كنا نعطيكم بالموديل. هذا يجي كيما هكا تريكو تاعو، تلبس عام عامين 3 4 هذا ال motif. وراهم بالشورت، هاو الشورت تاعهم. نرجو منهم ثاني les modèles خلاف بالشورت ثاني كيما هكا. هذا ثاني motif خلاف، ممكن تشوفوا يجيك شغل style robe ومعها الشورت. هادو راهم كامل 300. زينة، حاجة نظيفة original qualité المليح بزاف. السومة راه 35 300. تاع les bébés ثاني راهم كاينين. شوف هذا ثاني motif خلاف، شوفوا زي ما يجي هكا ومعاه الشورت تاعو 300. وهذا تاع ال bébé تاعو فيه ذكورة وفيه بنات تاع ال bébé. Super cool. هذا كيف كيف يعني موديل خلاف. الانواع يعني تاع les modèles راهم بزاف. هذا موديل خلاف يجيك شغل جور فيستي، هاو تيجي وهاو الشورت تاعو، هاو الشورت تاعو حاجة صيافي qualité نظيف بزاف. والسومه راهي 35 برك، 300,000. يعني اقل من سنة الجملة. هذا ثاني motif هاك يجي tricot وال short. السومه كيف 300. هذا ثاني motif. يجي هكا في ال jaune demi-manches ومع الشورت تاعو ثاني كيف كيف. هذا هاو الشورت تاع التوصيل، الله ما كان خدمة التوصيل. هذا نوع خلاف يعني ثاني. هيا اختي دوك نرد على اختي ما تهتمش، نخلص ال live برك رد لاختي في الماسنجر ما كان حتى اشكال. هذا motif خلاف يجيب les boutons شغل بيجاما demi-manches، ها مقفال تاعها ذكورة وبنات بالشورت، حاجة قطن tissu المليح 35 300 كيف كيف. يعني راهم بزاف في الموديل. هذا ثاني motif خلاف يجي simple، يلبس من عامين 8 سنين بالشورت ثاني كيف كيف. السلعة نظيفة تاع الإسبان يعني مليحة بزاف. هذا ثاني motif. وهاو الشورت تاعو. هذا القماش القطن خلاص اللي bébé مساكن لازم حاجة في القطن تشرب العرق دوكا سخون الحال. L'adresse خويا فاروق راهو كاين في Google Maps، هاي تاع في ال page تاعي في الصفحة بعد. الحانوت راهو تحت الريتاج القديم قدام maison سامسونج، يعني هو معروف مش هذا الديكالتي. شوف هذا في الديكالتي تاع ال bébé، ال motif تاعو رايع هايل. هاو كيف يجي منا بالقبضه الشورت تاعو وال tricot décolleté، شوف كيف يجي. يعني les modèles راهم بزاف، قد ما نعتو قد ما يخلصوش. هادو كامل 300. شوف الله يبارك، هذا ثاني في orange couleur الله يبارك تاع لوكاتي، يلبس 8 سنين مع الشورت تاعو. لبستي مازالو كاينين، هي مازالهم في الحانوت تاع ال femme، لبستي تاع ال femme كاينين هي 300. قلنا هذا ثاني موديل، هذا موديل نعطيكم بالموديل. هذا ثاني motif خلاف شوك فيجي، حاجة قطن نظيف الله يبارك في ال bébé هكا، ومعاه الشورت تاعو. الشورت تاعو والراحة، ها الشورت تاعو يجي في orange يكاسي مع بعضه. يعني les modèles راهم ما يخلصوش. هادو كامل 35 300. شوف هذا ثاني راهو يعني تاع إلزا وفراوزن كيف يسميه هكا، إلزا وأنا فراوزن هذه. فيرست بيه بالشورت حتى 8 سنين 35 300. القماش الله يبارك اغسل والبس، راهو ما يروح ما يجي. ال tissu راهو ما يروح ما يجي. 35 300 حاجة يعني الله يبارك. les modèles راهم ما يخلصوش، رانا قاعدين نعتو بشوية. صناد البنات جبت هيه كاين des modèles جدد. شوف هذا ثاني الله يبارك bébé décolleté منا ومنا على الجنب، وهاو الشورت تاعو. القماش قطن قطن، يعني même السخانه القوية هذيك هذا باين ينفع فيها هكا. يعني كاين les modèles قلنا راهم بزاف، يعني قد ما نعتو قد ما راهم كاينين. لازم نعتو ماكسيموم motif خلاف. هذا رانا حطيناه في المحل، donc c'est bon اللي يجي راه يلقاه في المحل ال motif هذا. شوف هذا ثاني يعني tissu ما شاء الله مليح 35 300. وعندنا اليوم ان شاء الله اليوم نديرو فيديو كبير باش نعتو كلش، باش في الليل نعتو les modèles كامل اللي جبتهم كامل. هذه السلعة. شوف هذا الشورت تاعو arrière وال tricot تاعو شوف كيف يجي نظيف ب les boutons منا برا رقبتو نظيفة مخدوم مليح. 335 حاجة original و 35 يعني والله راهي باطله، ما تلقاوهاش في بلاصة اخرى والله محال.